السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناه شويه الميمه. اليوم ان شاء الله نقدم لكم بسكوي على شكل تفاحه. بقوا معنا باش تشوفوا المقادير طريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو ليهم، غنحتاجو 150 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر كلاصي او السكر الناعم ما يعادل كاس ديال السكر، بيضه صغيره الوزن ديالها 50 غرام، كيس ديال الفاني، 30 غرام ديال النشا ما يعادل 2 معالق كبار ديال النشا، والدقيق عندي هنايا 270 غرام ديال الدقيق، زائد قبيصه ديال الخميره الكيماويه ما يعادل 2 غرام ديال الخميره الكيماويه. هاهي العجينه ديالنا قسمتها على 2 كويرات كبار، وهنايا عندي 2 كويرات صغار غير صغيورين. هاي العجين ديالنا بعد ما سلونوها، هذه لونتها باللون الاحمر كما شفتوا معايا، هذه لونتها بالاخضر، الاخضر خليته فاتح وخديت واحد الجزء منها وزدت ليه اللون يجيني اخضر ناصح بحال هكا. دابا ناخذ هاد العجينه هذه، هاد 2 عجينات هادو غنسرحهم، ناخذ بلاستيك غذائي ونسرحهم فيه. العجينه اللي كانت عندي شكلت على شكل حربوش بحال هكا، يعني 2 عجينه 2 كويرات بجوج بهم شكلتهم على شكل حربوش ودخلتهم مجمد كيبردوا ليا. دابا نصف ساعه انا حاطه في المجمد، تنجيب السكين ديالنا وتنديرو ليه بحال هكا
هذا الشكل هذا كيف تيبان لكم. نفس الشيء ندير من الجهه الاخرى. هاي العجينه ديالنا الخضراء سرحناها. بالنسبه للرولي الثاني حتى هو نفس الشيء، حتى هو حيدنا هذا الجزء هذا بالسكين. تناخذوا العجينه ديالنا اللي لوناها بالاحمر، تنوضعوها بحال هكا في الوسط. تنقادو عليها بحال هذا الشكل هذا. نحيد هذا الزائد هذا. نجيبو هاد العويد هذا و تنعملو ليه بحال هكا، تنجيبو تندخلو في ديك البلاصه اللي حيدنا منها العجينه بحال هكا. تنعملو ليه بهذا الشكل هذا. بهذا الشكل نقلبو الرولي ديالنا البلاصه نفسها حتى هي تنحاول نخدمها. بالشكل هذا. هاد الزائد ديال العجينه غنزولو بالشكل. تناخدو العجينه اللي خلينا الاخضر تنسرحوها بهذا الشكل هذا.
بعد ما كنتهي تناخدو الروليات ديالنا بجوج، تندخلوهم المجمد كيبردوا واحد نصف ساعه، ودابا غنقطعهم بحال هذا الشكل. بعد ما كنتهي كنستفو البسكويت ديالنا في اللاطه اللي غتدخل الفرن، وغندخلو البسكويت ديالنا يطيب في الفران واضعه دابا كيسخن، طيبوا على درجه حراره متوسطه. تلاقاو ان شاء الله من بعد ما يطيب لينا البسكويت ديالنا. ها هو البسكويت ديالنا من بعد ما كيطيب لينا كما كتلاحظوا معايا كيفاش تيجي على هذا الشكل هذا. غير هو انا حد الخطا درتو انني خليت البسكويت مقارب مع بعضه. حاولوا ديروا واحد المسافه كبيره باش ياخذ راحته ما يتلاصقش لكم بحال هذا الشكل هذا. عندي هنا الشكلاط اسود ذوبته وخليت البسكويت حتى برد ليا، ونعمل هنا واحد جوج نقاط بحال هذا الشكل هذا. هاو البسكويت ديالنا في شكله النهائي. كنتمنى الوصفه ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم هذا الفيديو هذا اعملوا لايك، بارطاجيو الفيديو مع عائلتكم والاصدقاء، والى اللقاء مع وصفه جديده.